بسم الله الرحمن الرحيم. يا مسبب الأسباب ويا مفتح الأبواب، يسر لنا الحساب وسهل علينا العقاب. اللهم إذ كان رزقي في السماء فأنزل، وإن كان في الأرض فأخرج، وإن كان بعيدا فقرب، وإن كان قريبا فيسر، وإن كان يسيرا فكثر، وإن كان كثيرا فخلد، وإن كان مخلدا فطيب، وإن كان طيبا فبارك لي فيه، وإن لم يكن يا رب فكونه بكينونيتك ووحدانيتك، إنك على كل شيء قدير. وإن كان على أيدي شرار خلقك فأنزعه وانقله إلي حيث أكون، ولا تنقلني إليه حيث يكون. يا رازق المقلين، ويا راحم المساكين، ويا دليل المتحيرين، ويا غياث المستغيثين، ويا مالك يوم الدين، وإياك نعبد وإياك نستعين. اللهم إن كان رزقي في السماء فأنزل، وإن كان في الأرض فأخرج، وإن كان بعيدا فقرب، وإن كان قليلا فكثر، وإن كان قريبا فيسر، وبارك لنا فيه برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء، بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل، وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي، وترزق من تشاء بغير حساب. اللهم إني أسألك يا لا إله إلا أنت بحق، لا إله إلا أنت أن ترحمني بلا إله إلا أنت. اللهم إني أسألك يا لا إله إلا أنت بحق، لا إله إلا أنت أن ترضى عني بلا إله إلا أنت. اللهم إني أسألك يا لا إله إلا أنت بحق، لا إله إلا أنت أن تغفر لي بلا إله إلا أنت. بسم الله، حسبي الله،
توكلت على الله. اللهم إني أسألك خير أموري كلها، وأعوذ بك من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. بسم الله الرحمن الرحيم. بالله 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 أسألك يا ملك الملوك الأول القديم الأبدي الذي لا يزول ولا يحول، أنت الله العظيم الكافي كل شيء المحيط بكل شيء. اللهم اكفني باسمك الأعظم الأجل الواحد الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. احجب عني شرورهم وشرور الأعداء كلهم وسيوفهم وبأسهم، والله من ورائهم محيط. اللهم احجب عني شر من أرادني بسوء بحجابك الذي احتجبت به فلم ينظر إليه أحد، من شر فسقة الجن والإنس، ومن شر سلاحهم ومن الحديد، ومن شر كل ما نتخوف ونحذر، ومن شر كل شدة وبلية، ومن شر ما أنت به أعلم وعليه أقدر، إنك على كل شيء قدير. وصلى الله على محمد النبي وآله وسلم تسليما كثيرا. يا مسبب الأسباب ويا مفتح الأبواب، يسر لنا الحساب وسهل علينا العقاب. اللهم إذ كان رزقي في السماء فأنزل، وإن كان في الأرض فأخرج، وإن كان بعيدا فقرب، وإن كان قريبا فيسر، وإن كان يسيرا فكثر، وإن كان كثيرا فخلد، وإن كان مخلدا فطيب، وإن كان طيبا فبارك لي فيه، وإن لم يكن يا رب فكونه بكينونيتك ووحدانيتك، إنك على كل شيء قدير. وإن كان على أيدي شرار خلقك فأنزعه وانقله إلي حيث أكون، ولا تنقلني إليه حيث يكون. يا رازق المقلين ويا راحم المساكين ويا دليل المتحيرين ويا غياث المستغيثين ويا مالك يوم الدين، وإياك نعبد وإياك نستعين. اللهم إن كان رزقي في السماء فأنزل، وإن كان في الأرض فأخرج، وإن كان بعيدا فقرب، وإن كان قليلا فكثر، وإن كان قريبا فيسر،
وبارك لنا فيه برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. اللهم إني أسألك يا لا إله إلا أنت بحق لا إله إلا أنت أن ترحمني بلا إله إلا أنت. اللهم إني أسألك يا لا إله إلا أنت بحق لا إله إلا أنت أن ترضى عني بلا إله إلا أنت. اللهم إني أسألك يا لا إله إلا أنت بحق لا إله إلا أنت أن تغفر لي بلا إله إلا أنت. بسم الله حسبي الله توكلت على الله. اللهم إني أسألك خير أموري كلها وأعوذ بك من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. بسم الله الرحمن الرحيم. بالله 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 أسألك يا ملك الملوك الأول القديم الأبدي الذي لا يزول ولا يحول أنت الله العظيم الكافي كل شيء المحيط بكل شيء. اللهم اكفني باسمك الأعظم الأجل الواحد الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. احجب عني شرورهم وشرور الأعداء كلهم وسيوفهم وبأسهم والله من ورائهم محيط. اللهم احجب عني شر من أرادني بسوء.